السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديد. اليوم غادي نشارك معكم اسرع حلوة ببيضه واحدة بدون زبدة وبدون دقيق. غادي نحتاج فيها بيضة واحدة، وغادي ندير عليها نص كاس نتاع السكر. غادي نخلط مزيان السكر مع البيض، وغادي نزيد عليها نص كاس نتاع الزيت. غادي نزيد علبة نتاع دانيت كراميل اللي هو هذا. بالنسبة لهاد دانيت كراميل كيعطيها واحد النكهة زوينة وكتجي رطبه. صافي كنزيد في الاخير زوج كيسان تاع الفينو اللي هو هذا. قربت لكم الصورة باش تشوفوه. هذا السميده الرقيقة، عبرت زوج كيسان، عبرت بنفس الكاس اللي عبرت به السكر والزيت. مهم الا لقيتوا الخليط ما بغاش يتجمع لكم تقدروا تزيدوا نص كاس نتاع الفينو، ماشي مشكل. يعني داكشي راه كيبقى على حسب نوعية الفينو اللي عندكم. انا هنايا درت زوج كيسان عامرين. صافي هنا في الاخير درت خميره الحلوة، درت كيس عامر وزدت تقريبا معلقه صغيرة. المهم تقدروا ديروا غير كيس واحد اللي فيه 7 غرام او 8 غرام. هنايا خديت معلقه كبيرة نتاع الفينو، معلقه كبيرة نتاع الكوك، وزدت كاوكاو effilé. المهم كنخلطهم. صافي دابا غادي نشكلها معاكم. ملي كتجمعوا داك الخليط يعني ديال الكاطو كتخليوه يرتاح تقريبا 10 دقائق عاد كتشكلوها. الفران راني شعلته باش يسخن، ضروري الفران كيكون حامي. صافي كتشكلوها بيديكم، كتحطوها في الصينية اللي غادي تدخل الفران. مهم الا ما بغيتوش ديروا كاوكاو effilé او لوز effilé تقدروا ديروا غير الكوك مع دقيق الفينو. صافي هنا كنشعل عليها النار من التحت ومن الفوق، وكتكون النار ناقصه بزاف، راه دغيا غير كتحطوها في الساعة كتشقق، كتقيسوها بيديكم وكتلقاوها طاب. صافي كتخرجوها. هذا هو الشكل ديالها النهائي. هنايا قسمت لكم وحده باش تشوفوا كيفاش جات من الداخل. الطريقة ديالها سهلة ومكونات بسيطة. نتمنى تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم، وبالصحه والراحة.